السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل الكيكه التايجر اللي انت شايفاها الجامده جدا دي. بس الاول طبعا احب ارحب بصحابي وحبايبي اللي واقفين جاي جنبي دايما، واحب اشكر المشتركين الجدد، وربنا يخليكم ليا، واتمنى كده ان اكون بفيد حتى لو 1% منكم. آه ده يا جماعه كب كيك، العجينه اللي اتبقت من الكيكه عملتها كده في قالب الكب كيك. الكيكه ديت جميله جدا وتحفه جدا وشيك جدا جدا جدا. بصي لو جربتيها بالخطوات بتاعتي ديت مش هتفشل معاكي ابدا. جالي كذا حد بيقول لي ان هي بتفشل معاه كده ومش بتيجي التايجر خطوط كده، بتخش في بعضها. بص طالعه هشه ومنفوخه جدا جدا واسفنجيه جدا وجميله جدا. الحلوه ديت يا جماعه دي بتنفع في المناسبات، بتنفع يعني جنب لو عندك عيد ميلاد ممكن تنفع جنب التورته والجاتو والحاجات كده. بتبقى برضو شكلها حلو غير الكيكه العاديه بتاعتنا يعني. ممكن تنفع كمان في يعني مثلا عندك عزومه كده، يعني غيري كده. نشوف بقى المكونات بتاعتنا ايه. هي مكونات كيكه عاديه خالص خالص. معانا هنا كوبايتين اللي هو المج بتاعنا العادي ده سكر. معايا 3 بيضات عشان البيض صغير يا جماعه. 3 بيضات. تمام. معايا 1 بيكنج باودر. معايا 2 فانيليا. كوباية زيت، كوباية لبن. معايا هنا كوباية دقيق حط عليها معلقة كبيرة كده حلوة كده. المعلقة بتاعة الأكل بتاعتنا عاملاها بقى مليها هرمية كده كاكاو خام. كاكاو خام يا بنات، اللي هو الدارك الغامق خالص. ده بيبقى حلو جدا، وده أصلا بتاع الحلويات، محطش اللي هو بيتشرب ده. العلبة التانية طبعا فيها كوباية دقيق مفيهاش حاجة خالص. هنا الخلاط بتاعنا نضيف وناشف. حطيت طبعا كوباية اللبن. هحط السوائل يعني هحط السوائل كلها الاول. حطيت كوبايه اللبن وكوبايه الزيت. تمام. هحط طبعا البيض. البيض يا بنات عايزاكوا كده الاول تكسروه كده، تفضوه في الطبق، ما تفضيش في خلاط على طول. ده الكلمه ديت للبنات القطاقيط الصغننين دولت حبايبي، دول اللي هما لسه بيخشوا مطبخ جديد يعني. عايزك كده تفضي كده بيضه بيضه. لو فضيتيهم كلهم على بعض، ويعني فضيت مثلا 2 والتالتة طلعت بايظه، هتضطري ان انت ترمي التلاتة، مش هترمي واحده. فاهماني انا قصدي ايه؟ فانا بفضيهم كده واحده واحده في معظم الاوقات، كتير قوي يعني. هو مش دايما بس كتير قوي ان انا بفضيهم كده واحده واحده. تمام. سوري يا بنات لو بعلق اقول لكم تمام وفهماني وكده. دي حاجه كده يعني ايه، تعود على حسب التعود والله. اتمنى بس ان انا ما اكونش بضايق اي حد فيكم. واتمنى كده ان انتوا لو اي حاجه عايزين تعرفوها طبعا يا ريت تكتبوا لي كده في الكومنتات، ويا ريت لايك من فضلكم. القناه ما بتقدمش خالص، محتاجه منكم لايك، ومحتاجه منكم كده ان انتوا تساعدوني كده وتدعموني. حطيت الفانيليا طبعا، وهحط كمان البيكنج باودر. ما ينفعش في الكيكه دي بالذات احط البيكنج باودر في الكيكتين، يعني في الطبقين دول ما ينفعش خالص. عشان انت ممكن هنا تحطي يعني مثلا بيكنج باودر في العلبه دي اكتر من دي. فاهماني؟ فالتركية ديت بتفرق قوي. هحط طبعا كده وهشغل الخلاط. يا بنات متنسوش معلقه الخل، معلقه الخل دي اساسيه. معلقه الخل دي بتنفشها لك كده. تمام. وبتخليها لك تعلى كده وبتبقى حلوه قوي. هتشغل طبعا على الخلاط. وانا الكيكه ديت بعملها الساعه 3 4 الفجر كده. انا عايزه اعرف ده سهران بيعمل معايا ايه دلوقتي. ده سهران ليه لغايه دلوقتي يعني؟ هو مصر بقى ان هو اللي شغال الخلاط، ولا انا اللي شغاله؟ انا اللي شغاله. ربنا يخليكم كده اولاد كلكم يا رب كده، ويفرحكم بيهم يا رب.
ومش عايزني اقرب ناحية الخلاط. هحط طبعا السكر، انا بضرب كده المكونات السائلة كلها الاول وبعدين بحط بقى السكر. طبعا انا في كل الاوقات الصراحة بحب اشتغل والعيال نايمين، يعني انا عندي حاجات كتير جدا والله، بيبقى نفسي كده ان انا طبعا يعني انا اعمل حاجات كتير قوي. نفسي كمان اعمل روتين في الشقة، في تنظيف الشقة. نفسي اعمل كده روتين حاجات كتير قوي. نفسي اعمل كده كمان اشغال يدوية، عشان انا اصلا من زمان او من قبل ما اعمل القناة وانا بعمل الحاجات دي. يعني بفصل ملايات، بفصل ستاير، بتلاقيني كده اقعد مثلا اعمل اي حاجة كده. عارفة انت كده الست وهي قاعدة كده بتتسلى كده بتطلع حاجات حلوة كده. انا بحب اوي الحتة دي. طبعا انا كده ضربته كويس، بس شايفة طلع ازاي؟ طالع تقيل كده وكريمي كده وحلو قوي. طبعا هتحطي هنا شوية وهتحطي هنا شوية، ما تحطيش السوائل كلها. ما تقولش انا اقسمهم على الاتنين وخلاص، لا لازم تسيبي شويه كده في شفشق الخلاط، عشان لو حاجه لسه مثلا عايزه تحطي منه. طبعا تضربي طبعا الفانيليا الاول، علشان خاطر ما ينفعش انت طبعا تحطي المضرب بتاعك ده في الشوكولاته وترجعي تحطيه في الفانيليا، طبعا هيبقى مش حلو معاكي. طبعا هو لسه موجود اهو حبه حلوين. هتحط كده وشويه بشويه وتقلبيها كويس. اسفه يا بنات لو رغايه والله، بس انا ببقى عايزه ان انا ايه، يعني اقدم لكم المعلومه صح. بس انا عايزاكم تجربوها بالطريقه دي. حلو جدا يا جماعه، لو في والله عزومه، لو في مثلا مناسبه. عارفه طلعت عاليه جدا، ممكن تقسميها نصين وتحشيها مثلا، زي مثلا تورتايه كده، تورتايه كده على قدنا كده بيتي يعني. ممكن كده تعملها كريم شانتيه وتحشيها، بتبقى حلوه قوي قوي يعني. عايزه اقولك بقى تركيتين تاخدي بالك منهم قوي. اول تكايه يا ستي، عايزه القوام بتاع هقولك ايه العجينتين، يبقى القوام سمك واحد، يعني ما يبقاش حاجه سايله وحاجه ناشفه. فهماني؟ عايزه القوام كده تمسكي كانك ماسكه عجينه واحده، عايزه القوام يبقى سمك واحد علشان ما تبص منك. تمام. طبعا هتقلبيها كويس قوي قوي. طبعا المضرب مش جايب لي طبعا الدقيق اللي في الجناب ده، فجبت الاسباتولا عشان اقلب بيها لتحت خالص ده. هتقلبي كويس خالص على عفوا يا بنات. هتقلبي كويس خالص خالص وتجيبي الجناب على مهلك خالص. عايزه القوام كده يبقى بصوا كل واحد كده. انا خلاص قلبت دي. طبعا انا بحب اقلبها كويس جدا، مش بحب فيها تكون الكلاكيع الدقيق دي مكوره كده فيها. هو شويه التقليب اللي انا يعني قلبتهم كده وانتي الفيديو بتتفرجي عليه، لا انا قلبت تاني اكتر من كده يعني، بس مش ببقى عايزه اطول الفيديو يعني. الكاكاو يا بنات اللي بتستخدموه، في كاكاو اصلا حلويات، الكاكاو اللي هو الغامق الدارك. تمام. هو ده بيبقى اغلى شويه بس بيبقى احلى. ما ينفعش اللي هو الكاكاو المحلى اللي هو بتاع المشروبات ده، ما ينفعش طبعا خالص يعني. وفي الكاكاو ده كمان في نوعين، واحد فاتح وواحد دارك اللي هو الغامق خالص. عايزاك تنزلي كل اللي في الخلاط كويس قوي. حرام الحاجات ديت يعني هتبوظ لك المقادير، وكمان خساره يعني، حرام يعني تسيبي في الخلاط كده. هتقلبيها كويس قوي.
اسفه لو التصوير فيه مشكله. الحنه السودا ديت يبان كانت اتطلبت مني والله من واحده مشتركه عندي قبل كده. وانا كنت عايزه اعملها لها يعني. بس انا عملتها ويعني صورتها طلعت مش حلوه. وهي فعلا كان عندي عيال كتير واولادي واولاد قريبتي وكده، فالعيال كانوا رخميني خالص. فبعد ما صورت مسحت الفيديو من نصه يعني، مرضتش ان انا اكمله. ان شاء الله هعمله لها واحد تاني جديد يعني. طبعا لو حد طلب مني حاجه طبعا ببقى مبسوطه جدا بالطلبات دي. واتمنى كده ان انا اكون بعرف ارد عليكم كلكم. واتمنى لو بفيد كده حتى لو 1% بس منكم. طبعا انت هتستخدمي لكل حاجه معلقتين. هنوسخ مواعين كتير شويه. انا معايا هنا الصينيه دهنها زيت ومبطنها كده برشه دقيق. تمام. عايزه اظبط لك بس علشان تشوفي الحته دي، عشان دي التركية التانية دي. تمام. هتحطي معلقه بالظبط. وما تحاولي وانتي بتحطي ما توقعيش كده، ما يبقاش الخيط ده آه يعني اللي نازل من المعلقه ده كده يبهدل شكل الصينيه. فاهماني؟ وانت رايحه كده وانت جايه يعني. حطينا كده اهو معلقه في النص بالظبط، معلقه اللي هي الفانيليا. هنا كده هنجيب اللي هي بالشوكولاته كده، ومعلقه قد اللي انت حطيتيها بالظبط اللي هي فانيليا هتحطيها بالشوكولاته. دي التركات التانية يا بنات اللي هما بيقولولي بتطلع معانا مش يعني ملخبطه، مش تايجر يعني تايجر. بتطلع ملخبطه كده، مش واضحه. هي بتبقى من حاجتين: ان انتي اولا تحطي قوام العجينه تبقى الشوكولاته زي الفانيليا، والتركات التانية ان هو يبقى المعلقه دي قد دي، مفيش حاجه ازيد من حاجه. طبعا هتبدأي تحطي فوقيها كده في النص بالظبط الشوكولاته قدام فوق الفانيليا كده فوق بعضيهم. على مهلك كده خالص، وواحده واحده تطلع معاكي جميله وما خدتش وقت خالص مني، وطلع النتيجه يعني مرضيه جدا والله. شايفه بنزل في النص ازاي؟ انا بحاول ان انا على قد ما اقدر ان هي تظبط معايا قوي يعني. هتفضلي تحطي كده معلقه فوق معلقه لغايه ما تملي تلت الصينيه، تلتها، تسيبي التلتين فاضي. هي سهله جدا جدا على فكره، وشكلها حلو. عارفه انت يعني مثلا لو عندك عزومه طبعا انت بتعملي اكل، ابتدي قبل ما تخشي كده يعني ايه في الاكل وانت واقفه في المطبخ كده اعمليها هي كده. وطبعا شيليها خالص من البوتاجاز كده يعني وكده، وخليها على جنب. حاجه تقدميها مثلا ايه مع المشروبات كده، الشاي او العصير كده، حاجه حلوه بتبقى شكلها حلو يعني. فعلا شكلها شيك وشكلها حلو. معلش يعني والله انا مش بقولك ان انا يعني استاذه يعني في الحاجات دي، بس مش كل الناس بتنجح معاها قوي. دي عشان الخطوات اللي بقولك عليها، اللي هي عشان بيبقوا عجينتين، فبتبقى ممكن واحده سايله وواحده جافه او تقيله في السمك بتاعها. وبيبقوا مثلا واحده بتحط مثلا ايه معلقه كبيره هنا ومعلقه آه قليله هنا. انت لما تحطي معلقه قد المعلقه التانية بتطلع خطوط قد بعض، فاهمه؟ بتطلع يعني متساويين كده قد بعض. على مهلك خالص كده وما تقلقيش. ولو جربتيها بالطريقه دي مش هتبطلي تعمليها والله. الشتا ديت يا جماعه والجو الساقع ده بيبقى فعلا عايز الحاجات اللي هي
كده دي مش عايز طبعا عصاير، مش عايز عارفين، مش عايز الجيلي بقى والحاجات الساقعه يعني والايس كريمات والحاجات دي، عايز يعني كوبايه الشاي اللي هي بلبن او كوبايه الشاي الساده والكيكات والقرص والحاجات اللي هي كده دي. شايفه هي طالعه كده. انا كده حطيت مثلا تلت الصينيه، اتبقى من ده انا مش هرميه. انا عندي الكب كيك، الله اكبر الله اعظم فكر جدا. عندي الكب كيك، قوالب الكب كيك طبعا هعملهم فيهم، العيال بيفرحوا بيهم جدا وبيروحوا بيهم المدرسه، بيبقوا مبسوطين قوي بالحاجات دي. طبعا عايزاك تعملي الحركه دي، بتبقى شكلها حلو قوي، بتدي شكل جامد. شايفه كانك بتقسميها 4 تربع لبره، فاهماني؟ وبعدين تعكسي لجوه، تقسميها 4 تربع التانيين لجوه، فاهماني؟ بتديكي تقسيمه مثلا 8 قطع. كده طبعا ممكن تمسحي السكينه. طبعا انا دلوقتي لقيته قدامي السكينه الرفيعه دي. عندك خلة سنان تمام زي الفل، عندك اللي هي العصيان بتاعه الشيش والطاووق ديت جميل جدا. كده خلاص. طبعا هحطها على الفرن درجه حراره متوسطه، وبعدين توطي شويه، يعني مش تبدا من اول ما تحطيها لغايه ما تطلعيها في درجه حراره متوسطه، لا هتوطي شويه، يعني اول ربع ساعه درجه حراره عاليه، بعدين توطي سنه، فاهماني؟ ما توطيش قوي، لو انت فرنك واطي خلاص ما توطيش قوي عشان ما تنشفش منك وترجعي تقولي لي باظت، عشان لو خلتيها على درجه حراره واطيه قوي هتبوظ. طبعا دي العجينه اللي بقت حطيتها في قوالب الكب كيك اهي. وده يا جماعه فرماسيل عندي وشوكليت شيبس وكده، الحاجات دي كانت موجوده عندي في الفريزر. الحاجات دي انا ما بجيبش منها كميات، بس انا بجيب حاجات على قد كده، واللي بيتبقى بحطه في الفريزر على طول. بزين بيه كده، الاولاد بيفرحوا قوي بالحاجات دي، بيحبوا ياخدوهم معاهم المدرسه، بياكلوهم كده، بيبقى حاجه حلوه قوي يعني. يعني انا لو عامله كيكه اللي هي الكبيره دي ما بينفعش ياخدوا منها المدرسه، ما بيرضوش هم. انت طبعا زينها زي ما انتي عايزه. انا فضلت ان انا احط اللي هو الشوكولاته شيبس على اللي هو الفانيليا عشان يبان احلى، يعني يدي شكل احلى. والفورماسيل حطيته على اللي هو اللي بالشوكولاته. اهو يا جماعه العجينه دي بدل ما كنت اصلا ما كانش ينفع احطها في التلاجة، وبدل ما ارميها عملت معايا 9 حلوين جدا زي الفل. وكمان بتبقى حلوه قوي لما بتكون في الورق بتاع قوالب الكب كيك دي. الحاجات ديت مش غاليه، اللي هو الورق بتاع الكب كيك ده على فكره والله بجيبه من اي مكان في الدنيا ب7 جنيه ونص. يعني العلبه فيها حبه حلوين. طبعا كده خلصتهم. هستنى لما الكيكه تخرج وهحطها طبعا بعد ما الكيكه تخرج من الفرن، تخلص وتخرج من الفرن. هحط طبعا الكب كيك. جربيه يا بنات وفرحوا ولادكم، متبخلوش عليهم بحاجه. احنا كده كده بنتعب طول اصلا طول الوقت، يعني واقفين على رجلنا عشان خاطرهم، فاعملوا الحاجات اللي هم بيحبوها. وما تنسونوش في اللايك يا ريت. كده بعد ما هي خرجت من الفرن تمام، طلع شكلها تحفه تحفه تحفه. اتمنى بجد ان انتوا تجربوها وتقولوا رايكم. كده خلاص كده استوت. هشه جدا وجميله تحفه. شكرا على المتابعه يا حبايبي.